قرار غير متوقع ينتظر أكرم توفيق في الأهلي بفرمان من كولر. كشف مصدر داخلي للنادي الأهلي أن مارسيل كولر المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي لن يترك واقعة أكرم توفيق لاعب الفريق خلال مباراة إنبي الماضية تمر مرور الكرام، رغم العقوبة المنتظر توقيعها من جانب خالد بيبو مدير الكرة على اللاعب. ورفض أكرم توفيق لاعب الأهلي تنفيذ تعليمات مارسيل كولر المدير الفني بالمشاركة كبديل في مباراة إنبي قبل أن يتدخل الجهاز الإداري وزملائه لإقناعه بالمشاركة في المباراة. وأكد المصدر أن كولر سيكون له رد فعل قوي تجاه ما بدر من أكرم توفيق في واقعة إنبي، وقد يستبعده المدرب السويسري من المشاركة في المباريات خلال الفترة المقبلة وإخراجه من الحسابات. واختتم أن مباراة زد المقرر إقامتها اليوم الخميس ستكشف موقف الجهاز الفني تجاه أكرم توفيق، مشيرا إلى أن خروجه من قائمة المباراة أمر محتمل حدوثه من قبل مارسيل كولر. ويستعد الأهلي لمواجهة فريق زد ضمن مؤجلات الجولة الثامنة والتي تقام اليوم الخميس باستاد السلام.